من رمى باكستان في الخندق الإيراني؟ تسعى إيران إلى رمي باكستان البلد الإسلامي الوحيد الذي يملك سلاحا نوويا وأقوى جيوش العالم الإسلامي في دوامة الفتن الطائفية التي تأكل الأخضر قبل اليابس. كل ذلك لتتفرغ هي الأخرى إلى تدمير البلاد الإسلامية واحدة تلو أخرى، بدءا بمهد الإسلام المملكة العربية السعودية. وإليك نبذة وجيزة عن الأرضية التي مهدتها إيران لأهدافها العدوانية. أسست إيران في باكستان 300 معهد علمي، في كل معهد 700 طالب في مختلف التخصصات الجامعية لخدمة المشروع الصفوي. فماذا يعمل أهل السنة؟ أسست إيران مراكز ثقافية تخدم مشروعها الطائفي لا تكاد تعرف الكلل والملل في كبرى المدن الباكستانية. فماذا يعمل أهل السنة؟ من عام 2002 إلى 2013 أنشأت إيران 54 جامعة مذهبية طائفية في باكستان. فماذا يعمل أهل السنة؟ دار الفرقان في كراتشي مؤسسة سعودية صرفت على بنائها أكثر من 10 ملايين دولار، معطلة منذ أكثر من 5 أعوام، ويخشى أن يستولي عليها عملاء إيران. فمتى تستيقظ؟ دار حراء للأيتام مؤسسة سعودية على مقربة من إسلام آباد العاصمة، تكلفة بنائها تتجاوز 10 ملايين دولارات، معطلة منذ 2 سنين. فمتى تستيقظ؟ فتحت إيران 4 قنوات مذهبية و74 قناة إخبارية إيرانية أو موالية لها باللغة الأردية. ماذا لأهل السنة بلغة حليف يعد 6 أكبر دول العالم سكانا وجيشه 7 أكبر جيوش العالم، والبلد الوحيد في العالم الإسلامي الذي يملك سلاحا نوويا ويتحدث بلغته أكثر من 1,000,000,000 إنسان؟ فيا ليت قومي يعلمون. 10 أحزاب سياسية تخدم سياسات إيران في باكستان، وأهل السنة بدون هوية. مختار فورس وحزب الله وسپاه محمد وعدد من الميليشيات الطائفية تخدم المشروع الصفوي الإيراني في باكستان. فهل استيقظنا قبل فوات الأوان؟ أضخم مشروع سعودي في العاصمة الباكستانية، الجامعة الإسلامية العالمية، تكاد تسقط في أيدي صفوية إيران. الجامعة بحاجة إلى إعادة رسم الهدف ووضوح الرؤية. أين أهل السنة من ذلك؟ تمنح إيران جنسيتها لآلاف الباكستانيين كل عام خدمة لمشروعها الصفوي. ماذا نحن فاعلون؟ سنويا يتخرج 10,000 طالب باكستاني في الجامعات الإيرانية في مختلف التخصصات. فكم عدد الباكستانيين في الجامعات السعودية والخليجية؟ مئات المراكز التعليمية الإيرانية في المدن والقرى الباكستانية، فأين هي مراكز أهل السنة المدعومة؟ يكتب مئات الكتاب والمفكرين والسياسيين الباكستانيين في المجلات والجرائد المختلفة، ويظهرون على شاشات الإعلام يطبلون للسياسات الطائفية الإيرانية، ونحن غائبون أو مغيبون عن الإعلام الباكستاني. جميع مواقع الدعاة والعلماء الإيرانيين الشيعة مترجمة إلى اللغة الأردية. كم داعيا وعالما سنيا ترجم موقعه أو كتبه إلى اللغة الأردية؟
فهلا ترجمنا جميع مواقعنا الدعوية إلى اللغة الأردية؟ تدار عشرات الإذاعات والمواقع الأردية من إيران، فأين إذاعاتنا ومواقعنا السنية؟ جامعة المصطفى العالمية، جامعة الولاية، جامعة أهل البيت، وعشرات جامعات طائفية إيرانية أخرى تعمل جهارا نهارا في باكستان، فأين جامعات أهل السنة؟ 7 جامعة طائفية إيرانية فقط في العاصمة الباكستانية وحدها، فكم جامعة سنية مسيسة في العاصمة الباكستانية؟ فإلى كل من يبخل في دعم البرامج التي تحد من سيطرة إيران على الأمة ومراكز صنع القرار فيها، إن المصير الذي ينتظرنا هو سفك الدماء وهتك الأعراض ونهب الأموال وحرق الديار، كما فعل الشيعة بإخواننا في العراق وسوريا واليمن، وما ينتظر غيرها من بلاد أهل السنة لا مكن الله لهم. فأين هم تجار العراق وأصحاب الثروات؟ وأين هم تجار سوريا وأصحاب الأموال؟ وأين هم تجار اليمن وأصحاب الثروات؟ أما قد اغتيلوا وسلبت أموالهم وشردوا من ديارهم ونهبت ثرواتهم؟ فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. ईमान की किरण, हिदायत की शमा, विसाल उर्दू।